Bon, toujours هنا في la Nouvelle-Zélande, les Hobbits. انا exactement كيما ال village, الجهة كاع تاع ال village. Diorama juste من تحت كيما كاميرا تم قبيله. نحاول ندير اللي كانوا من هيه. ما كان لاه تجيو هنا اللي يسكنوا في Nouvelle-Zélande يحشوها لكم 64 دولار الدخله، la plupart تاع الديور نحوهم كاع. كنت تشوفوا هاد la vue هادية، هذيك اللي شاف الفيلم، هذه هي. هنا كانوا يديروا الحفلة تاعهم. هاي هذيك الشجرة، هاي هاهم الكباش تانيك.